كما في كل عام إنه اليوم العالمي للمرأة، يحدث في 8 من آذار، ويقام للدلالة على الاحترام العام وتقدير وحب المرأة ومساهمتها في مجتمعها في تحقيق الكثير من الإنجازات بكل عام. من هنا بدأت فكرة إنشاء معرض أرابيسك مقدسي بأيدي نساء فلسطينيات، فهنيئا لجميع النساء العربيات بشكل عام والنساء الفلسطينيات بشكل خاص. فكرة المعرض الأساسية هي إحياء التراث الفلسطيني، يعني الحفاظ عليه كهوية فلسطينية. طبعا مفروض إنه التراث هذا إحنا نجدده، نخليه في بيوتنا متواجد، أو ممكن نخليه يواكب موضة العصر. والله احنا حريصين دائما على الاشتراك في المعارض لإحياء التراث الفلسطيني، لزرع محبته بين الناس وبين الجيل الجديد. إنه نحيي التراث الفلسطيني ونعممه على كل الناس، إنه يكون موجود في كل بيت، كل العالم يعرف إنه هذا التراث تراث فلسطيني مش لأي حد. الهدف طبعا نشر التراث الفلسطيني، بالإضافة إلى أنه هذا شغلنا، يعني عائد مادي لإلنا. لإحياء التراث الوطني الفلسطيني، التراث الوطني، التراث عاداتنا وتقاليدنا في فلسطين. كل عام والستات الفلسطينيات كلهم بخير، كل عام والستات العالم كلهم بخير، وتضل الست يعني أو المرأة بوجه عام هي المعطاء أو رمز للعطاء في العالم. بقول لكل ست فلسطينية كل عام وهي بخير بعيد المرأة اليوم، وإن شاء الله يا رب هيك السنة الجاية يكون العيد عندنا أحسن من هيك. كل الاحترام والتقدير في عيدها للمرأة الفلسطينية التي ضحت من أجل الأبناء ومن أجل الوطن ومن أجل الثقافة ومن أجل الحضارة. إنه كل عام وهي بخير. طبعا اليوم 8 آذار، ولازم المرأة الفلسطينية يكون عندها إشي مطرز في بيتها، تراثنا هذا لازم نعتز فيه ونفتخر فيه.